نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم مرحبا بكم في لقاء جديد من لقاءات دروس اللغة العربية. أخوكم في الله عاطف جوهري. درسنا اليوم حول موضوع أسئلة وأجوبة في أثاث الصف. عفوا، هل المروحة تشتغل أم هل المروحة شغالة؟ کیا پنکھا چلتا ہے؟ یعنی هل المروحة شغالة أم تشتغل؟ لا، لأن متسعتها قد عطبت. هناك درستم عطب يعني قام عن العمل، وأيضا متسع مثلا يقال للشيء الذي يشتغل المروحة هو آلة صغيرة. بهذه الآلة المروحة تشتغل وتجري وتدور بسرعة يقال لها متسعة سيل. لماذا لا يتقد هذا المصباح؟ اتقد يتقد اتقاد. لماذا لا يشتغل هذا المصباح؟ لأنه محترق منذ أيام. لأنه محترق منذ أيام يعني من أيام. كم بابا في صفكم؟ كم بابا، باب جمع أبواب، في صفكم في صفنا بابان، دو دروازے ہیں. هل لصفكم نوافذ؟ جمع نافذة. نعم، لصفنا نافذتان. نافذتان تثنية نافذة. ما فائدة النافذة؟ يعني ما هي فائدة نافذة؟ لماذا وضعت النافذة على الجدار؟ وضعت النافذة لينفذ منها الهواء الطلق. نفذ يعني نفذ ينفذ معناه ليجري ليدخل. لينفذ منها الهواء الطلق يعني الهواء الطلق معنی تازہ ہوا، طلق یعنی جيد، الهواء الرائع. من كسر الزجاجة النافذة؟ زجاجة النافذة کھڑکی کی شیشے. من كسر، كسر يكسر. لا أدري. كم لوحة لأزرار الكهربائية في صفكم؟ لوحة يعني لوحة بورد، يقال لوحة الإعلانات، لوحة الأزرار يعني لوحة الكهرباء. لوحة لأزرار الكهرباء، أزرار جمع زر، زر الكهربائي یعنی بجلی کا بٹن. لأزرار الكهربائية بجلی کے بٹن. فی صفکم یعنی تمہاری کلاس میں بجلی کے بٹنوں کے لیے کتنے جو ہے وہ بورڈ ہیں. کم لوحة لأزرار الكهربائية في صفكن للمؤنث. ما عددتها ولكنها أكثر من واحدة. ما عددتها، عد يعد عدا معنی یعنی شمار کرنا. ما عددتها ولكنها أكثر من واحدة. بماذا فرشت أرضية صفكم؟ بماذا فرشت؟ فرش يفرش يعني معناه يعني بچھانا. بماذا فرشت أرضية صفكم یعنی ارض صفکم یعنی تمہاری کلاس کی جو زمین ہے وہ کس چیز کے ساتھ جو ہے وہ اس کو بچھائی گئی ہے، یعنی وہاں کیا بچھونا بچھا ہوا ہے، تو اس کو کہتے ہیں بماذا فرشت. فرش یفرش فرشن معنی بچھانا. فرشت ارضیۃ صفنا بالبسط. بسط جمع بساط. بساط یعنی یقال یعنی سجادۃ تفرش على الارض يقال بساط جمع بسط، ایک کارپیٹ ہے. اور حصیر جمع حصر جمع حصیر معنی ہو یعنی چٹائی. سجادہ جمع سجادہ قالین، قالین چٹائی. بسط یعنی یہ بھی جو ہے نا ایک قسم کے بچھانے کا آلہ ہے. على ماذا تجلسون في الصف؟ کس چیز پر بیٹھتے ہیں؟ على ماذا تجلسن في الصف؟ نجلس على الأرض أم نجلس على الكراسي أم نجلس على الرحلات؟ رحلات یعنی رحیل پر. هل سبورتكم سوداء أم بيضاء؟ هل سبورتكم یعنی
سبورة التي تكتب عليها سوداء أم بيضاء؟ بل هي بيضاء، يعني سبورتنا في الصف بيضاء. أيستعمل معلكم الطباشير أم قلم الخط؟ يعني الطباشير التي يكتب بها على السبورة، وأيضا قلم الخط في هذه الأزمنة، في هذه الأيام الأساتذة لا يستعملون الطباشير بل يستعملون قلم الخط. تو أيستعملون معلمكم الطباشير أم قلم الخط؟ أحيانا يستعمل الطباشير وتارة القلم. أحيانا معنى کبھی کبھی طباشير اور کبھی قلم. هل عندكم ساعة جدارية لمعرفة الوقت؟ يعني عندكم ساعة جدارية لمعرفة الوقت، مثلا أنتم تحتاجون إلى معرفة الوقت، ماذا تفعلون؟ هل عندكم ساعة جدارية؟ دیوار والی گھڑی. نعم عندنا ساعة جدارية. رقمية ساعتك أم بالعقارب؟ هناك الساعة لها أنواع كثيرة. بعض الساعات رقمية، رقم مثلا اسمه نمبر والا، وبعضها بالعقارب، ساعتنا بالأميال ميل. هنا هذه ساعة التي تستعمل في القديم. وأيضا بالعقارب، العقرب سوي جو گھومتی هكذا تجري حول الأرقام. وساعتنا رقمية. هل وضعت الدواسة في عتبة باب صفكم؟ عتبة يعني خلف، دواسة آلة تنظف بها الرجل. مثلا الإنسان عندما يدخل في الغرفة في الصف وهو ينظف وأيضا يمسح رجله على الدواسة، هذا وضعت في عتبة باب، يعني في خلف باب. نعم وضعت دواسة في باب صفنا. لا، لم توضع أي دواسة، لم توضع. ما لون جدران صفكم؟ يعني جدران جمع جدار. ما لونها؟ يعني جدران صفكم لونها أبيض أم لونها أصفر؟ هل الأسلاك الكهربائية في صفكم مدفونة أم ظاهر؟ الأسلاك جمع سلك تار، الكهربائية يعني الأسلاك الكهربائية بجلی کے تار. في صفكم مدفونة يعني مدفونة لا يظهر، أم ظاهر يعني فوق الجدار. هناك مثلا الأسلاك الكهربائية تكون عادة مدفونة لا يرى من الظاهر، ولا الإنسان لا يستطيع أن يرى هذه الأسلاك، ولا يرى إلا لوحة الأزرار وبه تعمل هذه الكهرباء. ولكن في بعض الأماكن تكون الأسلاك الكهربائية ظاهرة بل هي مدفونة، بل هي مدفونة. تو یہ آج کا سبق ہو گیا. امید کرتا ہوں کہ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. اس میں بھی ماشاءاللہ انتہائی جدید اور خاص قسم کے آج کل استعمال ہونے والے جو ہے عربی ہیں، تو اس کو بھی آپ اچھی طرح یاد کیجیے. السلام علیکم.